يغمضوا عيونهم ويختاروا ثلاث الوان. اللي ما رسمت هدول الرسمات إلا ولاختها، وكتبوا لنا انتم بال comment اي رسمه احلى. ما بصير تغشي ليمار. ما بغش. ليمار يلا بسرعة رح تسبقي تاليا. ما هي تأخري شوي. تطلع احلى. أنا لا أنا wow كثير حلوة ليمار، كثير حلوة تاليا. لا هذا عندي. ايه حبكم يا متابعين. هلا هيك صارت لوحة تاليا. وهيك صارت لوحة ليمار. يلا هلا النتيجة النهائية، هي رسمة تاليا، هي رسمة ليمار. قلنا بالتعليقات أي وحدة حبيتوها أكثر. ما أنا أكيد لا أكيد ليمار.